قبل أن نبدأ، صلوا على النبي محمد وأظهروا دعمكم بإعجاب على الفيديو لنصل إلى 100,000 إعجاب ونعرف عدد المسلمين معنا. ولا تنسوا الاشتراك في قناة صدى الحكاية ليصلكم كل جديد. في إحدى القرى البعيدة كانت تعيش امرأة طيبة القلب تحب الحيوانات بشكل كبير. منذ صغرها كانت تعتني بها وكأنها جزء من عائلتها. لم تكن تمر بجانب كلب جائع إلا وقدمت له طعامها، ولم تكن ترى طيراً متعباً إلا وسقته من يدها. لكن أكثر ما أحبت كان الأحصنة، فكانت تراقبها وهي تركض بحرية، تشعر بجمالها وقوتها وتتأمل في خلق الله البديع. كانت تملك حصاناً صغيراً ربته منذ كان مهراً، وكانت تعامله بحنان بالغ، تعتني به وتغسله وتطعمه بنفسها وكأنه جزء من روحها. ومع مرور الأيام كبر الحصان، لكنه ظل مطيعاً لها، لا يرفض لها طلباً. فكانت إذا نظرت في عينيه شعرت كأنه يفهمها. لكن هذه المرأة لم تكن ثرية، بل كانت تعيش حياة متواضعة، بالكاد تملك قوت يومها. ولكنها لم تشك يوماً، بل كانت راضية بما قسمه الله لها. في الجهة الأخرى كان هناك ملك عادل وحكيم، قرر أن يترك أثراً خالداً في المدينة، فأمر ببناء أكبر مسجد في البلاد، مسجد يظل شاهداً على اسمه ومجده. لم يسمح لأحد بأن يساهم فيه، بل أراد أن يكون بماله الخاص وحده. بدأ البناء، وجاء العمال من كل مكان، وجلبت الأحجار الضخمة والخشب الثمين، وجهزت الأحصنة القوية لسحب الحجارة الثقيلة. وكانت الأحصنة تعمل بلا توقف. في حرارة الشمس الحارقة تسحب الأحجار من مكان إلى آخر، وبعضها كان يسقط من الإرهاق، فلا أحد يرحمها. فالهدف كان بناء المسجد بأسرع وقت. كانت المرأة الطيبة تمر بجوار موقع البناء كل يوم، فرأت كيف كانت الأحصنة تعاني، كيف كانت تتصبب عرقاً وتئن تحت الحمل الثقيل، فشعرت بالحزن الشديد. لم تكن تملك شيئاً تساهم به في بناء المسجد، لكنها قررت أن تسقي هذه الأحصنة كل يوم. تحضر الماء بنفسها وتضعه أمامها، تقترب منها بهدوء حتى لا تفزعها، وكانت أحياناً تضع لها بعض الطعام وتمسح على رأسها بحنان. مرت الأيام واكتمل بناء المسجد. وقف الملك ينظر إليه بفخر، وشعر أنه أنجز أعظم أعماله، فأمر بأن يكتب اسمه بخط ذهبي كبير على واجهة المسجد ليبقى اسمه مخلداً في التاريخ. وفي تلك الليلة حدث شيء غريب. رأى الملك في المنام ملاكاً نزل من السماء واقترب من واجهة المسجد، ثم بدأ يمحو اسمه بحذر ويكتب بدلاً منه اسم امرأة. استيقظ الملك مذعورا، قلبه ينبض بشدة، لكنه قال في نفسه: مجرد حلم لا أكثر. لكنه رأى الحلم نفسه في الليلة التالية، ثم الليلة التي بعدها. أصبح القلق يطارده، لم يستطع تجاهل الأمر، فجمع مستشاريه وحراسه وقال لهم بصرامة: ابحثوا عن هذه المرأة فوراً. لا يمكن أن يكتب اسم شخص على المسجد دون أن يكون له فضل فيه. بحث الجنود في كل أنحاء المدينة حتى وجدوا السيدة الطيبة التي كانت تعيش عند أطراف القرية. كانت ترتدي ثياباً بسيطة، وعيناها تعكسان الطيبة والهدوء. أحضروها إلى القصر. وقفت أمام الملك متوجسة، لا تفهم سبب استدعائها، لكنها لم تشعر بالخوف. فاقترب منها الملك وسألها مباشرة: ماذا فعلت للمسجد؟ هل ساهمت في بنائه بأي شكل من الأشكال؟ نظرت إليه المرأة بحيرة وقالت بتواضع: أنا؟ لم أفعل شيئاً يذكر يا مولاي. لم يكن لدي مال أقدمه، ولم أشارك في البناء. لكن الملك أصر: لا، هناك شيء فعلته، تذكري جيداً. فأخذت تفكر قليلاً ثم قالت بتردد: كل ما فعلته هو أنني رأيت الأحصنة التي تنقل الحجارة متعبة ومنهكة من الحر والعمل الشاق، فكنت أضع لها الماء كل يوم، وأحياناً كنت أحضر لها بعض الطعام وأمسح عليها حتى تهدأ. حين سمع الملك هذه الكلمات أسقط في يده. لم يكن يتوقع أن عملاً بسيطاً كهذا يمكن أن يكون ذا شأن عند الله، لكنه أدرك أن ما فعلته هذه المرأة كان خالصاً لوجه الله، دون انتظار ثناء أو مقابل. بعكسه، هو الذي بنى المسجد ليخلد اسمه. أطرق الملك برأسه، شعر بالخجل من نفسه، ثم قال بصوت مرتعش: لقد أردت أن أخلد اسمي بهذا المسجد،
لكن الله علمني أن الأسماء التي تكتب في السماء ليست هي الأسماء التي نختارها نحن. ثم أمر بأن يترك اسم المرأة كما هو على المسجد، ليكون شاهداً على أن الله لا ينظر إلى الأموال والقصور، بل إلى القلوب الصادقة التي تقدم الخير ولو كان بسيطاً. العبرة من القصة: قد تعتقد أن عملك صغير ولا يذكر، لكن الله لا يضيع أجر من أحسن عملاً. قد يكون فعل بسيط، كلمة طيبة، مساعدة مخلوق ضعيف، سبباً في كتابة اسمك في السماء حيث لا يمحى أبداً. كما قال الله تعالى: إنما يتقبل الله من المتقين. المائدة 27. افعل الخير ولو كان صغيراً، فربما يكون هو طريقك إلى الجنة.